السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. إذا عاودت وليت لكم، جبت لكم fantaisie، بغيت نمد لكم فكرة على بالي باللي الذهب راه غالي و يعني المصاريف كثيرة، الأم ما تقدش توفر ولا الأب الماهية تاعه ولا الشهرية تاعه ولا المنحة تاعه ولا المعاش تاعه قليل، ما تقدش الأم توفر للعيد، توفر المصاريف الدراسة، توفر كذلك للمناسبات السعيدة. ربما عندها بنت مقبلة على الزواج ولا ولد مقبل على الزواج. إذا المصاريف كثيرة تاع الحياة اليومية. إذا أنا جبت لكم فكرة، وعلى بالي باللي كاين تقريبا معظم النسوة راهم داروا لهذه الفكرة وجبروها باللي تنفع للأسرة ولربات الأسرة، لربات الأسر هكذا، ربات الأسر يعني ما كاش غير أسرة واحدة. إذا أنا اتخذتها كمبدأ. علاش اتخذتها كمبدأ؟ أنا الذهب اللي كان عندي قبل ما نبني الدار كان عندي الذهب، راكو عارفين يعني الإنسان اللي يكون يعمل دايما يخبي، وأنا دايما كنت ندير الذهب دايرته كاين للزينة وكاين أنا ربما أنا ما كنتش دايرة باللي نبيعه للعقوبة كما يقولوا، ولكن النهار اللي كنت نبني في البيت تاعي اللي راني ساكنة فيها، إذا بعت يعني معظم الذهب تاعي بعته باش بنيت، باش كملت البنيان وباش عمرته، المهم درت قبر الدنيا كما يقولوا. ولكن سألت الإمام وقلت الذهب اللي راه عندي، قلت كي احتاجيته وبغيت نزيده في البنيان وش كيفاش المصير تاعه، يعني كنت دايرته للزينة وكي احتاجيته بعت. شا قال لي؟ قال لي باللي هذاك اللي بعتيه شوفيه إلا قبل النصاب، بالطبع قبل العام، وإلا قبل النصاب خرجي منه هذاك تاع الزكاة، حق الزكاة، واللي بقى استعمليه فاش راكي باغية تستعمليه. وفعلا درت اللي قال لي عليه وما بقاليش الذهب كما كان عندي. ولكن شا درت؟ قلت انا علاه نمشي نفكر باش والبيت خصها تجهيزات، خصها يعني عده اشياء، هذاك اللي نمشي نعوض الذهب اللي درته في البنيان. انا فكرت في اشياء اخرى، ما بقيتش نديها في الذهب. واش درت؟ اذا بقيت نشري ال fantaisie. اذا قبل هذا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. إذا الذهب أنا ما عنديش لما نخليه، ما عنديش أولاد، ما عنديش بنات، يعني خليهم لهم باش المهم باش تتزين به بنت كي تتزوج إلى غير ذلك. إذا ما بقيتش نفكر في الذهب إطلاقا، ما بقيتش خلاص كي استعملته في البنيان ما بقيتش نفكر فيه. كاين بعض الأشياء اللي خليتها حاجات قليلة يعني لا تعد على الأصبع، ولكن فكرت في حاجة اللي تخليني حتى أنا نتزين به. وشوف كالذهب والله، مثلا هذا المسكية، هذا احنا نقولها مسكية، شوف كي داير ما خسرت ما والو. شوف هذا الوردة هنايا فضية وهنايا تقول ذهب، شوف ما خسرتش، خاطرش ما نديرش فوقها العطر، خاطرش كي ما ديرش فوقها العطر بقى كيما هي. والله لا في وحده العرس وحده كانت غادي تطيح وقالت لي باللي كي ربدتها هكا وهي ثقيلة، ça pèse، شوف ثقيلة، وعندها شوف الكريبشه كما يقولوا حنا، الكريبشه تاعها شوف كي داير ما خسرتش، قعدت كيما هي. نتوما راه تبان شوية سوداء وهي لا، راها الكاميرا ما بدات حقها، شوف تقول ذهب، شوف وثقيله المسكيه ثقيلة. هذه بشحال شريتها انايا؟ شحال من وهران، من السوق تاع اللي يبيعوا fantaisie. هذه شريتها 120، هذه شريتها بوحدها القلب، وهذه شريتها بوحدها. انا شريت وحده، علاش واحد يكذب؟ ماشي هذه الزوجة الاولى جات فرصة وكتبها لي ربي، معليش ما نهضروش عليها خلاص، يعني في سبيل الله. وفرحت بها هذيك المراة وكل شيء، كانت باغي تتزوج وتصيغت بها في عرسها. اذا انا فرحت يعني كلي المهم حاجة بلحت بها باب وخلاص، ما نزيدوش نهضر. ال fantaisie اللي شريته وكان الاول اللي شريته، شريت هادو، شريت 7 كما يقولوا مسيبعه تاع متولي ثاني، راهم قاردين اللون تاعهم يعني ما خسروش بزاف. وانا بقيت لا بقيت كي نعرق يدير لي الحب، ما هي بقيت ما نديروش تقريبا في الصيف. خاطرش كي تعرق يدير لك الحب ونبقى نحك. بقيت نيفيتيهم نديرهم غير تقريبا في المشطه. زيد هذه شريتها تاني، هادو شريتهم 250 والله العظيم. النهار اللي لبستهم هذه 6 سنين ولا 7 سنين هما عندي، فايت 7 سنين. اللي شافتهم دايرتهم في يدي قالت لي بشحال شريتيهم حورية؟ بقيت يعني نضحك معاها 20 مليون. قالت لي شحال فيهم كذا. هي عاود قلت لها لا، قلت لها كي راهم يبانوا لك؟ قالت لي والله لا ذهب. قلت لها والله la fantaisie، كان عندها ما انتشرش ذاك القيس ال fantaisie. اذا زعقت عليها 20 مليون ومنا وفيه 50 غرام. هي حتى من اقتنعت باللي ذهب. قلت لها لا ليس بذهب. هذه تاني زرت فيها هذا ال bracelet، كان يحسبوه bracelet vrai. شوف كي داير والله العظيم زرت فيه، زعما نديرها كل يوم وكل شيء وما خسرش. والحاجة اللي عجبتني تاني، شوف اللي عجبتني تاني هادو يعمروا الليد. شوف بكري كان يقول لهم تاع العنب، تاع العنقود العنب، وعاودوا بدلوه يعمر العنب يعمر الليد. هنا المراة كي تسيغ ولا العروسة اذا راهم يديروه لها مع الشاويه مع الكراكو، المهم مع الشدة مع كل شيء. اذا رايتم هادو الوالا هادو شحال من عام، هادي وهادي وهادي، هادو راه عندهم عام اللي شريتهم، بالك الصيف اللي فات شريتهم. هذه تاني ما خسر. شوف هذا تاني شريتها من عند السياغ، ما شريتهاش من عند مولفين fantaisie. شوف كيما شريتها هي مشي نحاس، هي فضة، قعدت كيما هي. شوف هكا قعدت، ما بغيتش نخسرها ودرتها مع هذا. شريتها مع السياغ، كان درت حاجة وبقاو لي الدراهم عوضه باش يرد لي الدراهم. اذا شا قلت لها اعطيني هذه. La surprise، عندي حاجة واحدة اخرى، وعندي تاني واحدة اخرى، عندي تاني واحد اخر. عندي مرجان كما يقولوا، هذا المرجان عندي كيما هكا اللون، ودايره فيه تاني واحدة اخرى دولارات تشبه لهادي، نديرها غير مع الحاجة اللي تكون زعما هكا سوداء ولا. المهم طرارا راكم تشوفوا صندوق علي بابا. هذا شحال من عام هو عندي. صندوق 1 2 3 نفتحو. اذا ها هو وينات. هذه اللي قلت لكم، شوف هذه تاع عنقي دايما دايرتها. هذه ليست بفضة fantaisie. هذه دوك نقول لكم علاش بغيت علاه بغيت نوريها لكم. ها هي ولت هذه شحال من عام، شوف شريتها انا عاد كي خرجوا شريتها ودايرتها في عنقي كاع ما نقلعهاش. هذا امريكا، واللي قلت لكم شريت لها، هاشا شريت لها، يعني شبه، شوف يشبه له. هذه fantaisie، شوفوا كي داير. هذه خاتم بخصني المنقوش. ها هي وينات. هذه ذهب، هذه حد اللي خليت انايا، هذو دايرتهم. هذه راني ما خصنيش، هذه لخاطرش طاحت لي، خصني ندير لها ندير لها la sécurité باش كي طيح. اذا هذه ذهب، وهذه fantaisie شريتها كيفها وكنت نديرها وما خسرتش، تحسب باللي ذهب. اذا شريتها معاها، ها هي voilà شريتها لها جات assortie، يخصني غير الاقراط فقط. اذا هذه اللي ذهب اللي خليتها، هذه تاع كل يوم دايرتهم في عنقي. وهذه راني كنت دايرتها، كنت دايرة ال bracelet تاعها، ولكن طاح لي. شوف la sécurité تاعها ماشي متينة، شوف ماشي متينة، باغي ندير لها sécurité واحدة اخرى. علاش وريت لكم هذه وهذه؟ قلعت تاع عنقي وريت لكم، بغيت نقول لكم باللي هذه قلت لكم assortie معاها، هاي fantaisie voilà. دوك نوريكم حاجة واحدة اخرى fantaisie واللي ما خسر. راني قلت لكم انا علاش جبت لكم هذا الفيديو، باش نوريكم fantaisie ما يخسرش كي تشرهم مليح وتحافظوا عليه. شوفوا هذا ال bracelet هذا، شوف شوفوا هذا ال bracelet هذا كل يوم دايرته، كل يوم دايرته، تحسبها تاع ذهب. انا كاع les bracelets تاوعي بعتهم، كان الصغير كان كبير. شوفوا هذا والله العظيم سبحان الله، شباب شباب. شوف هذا bracelet تاع هذا شريته 70,000 من وهران. دوك نقول لكم تاني، ايوا دوك مخزن علي بابا هذا تاني fantaisie، راك تشوفوا ما خسرتش، غير تغسلوها تولي كيما هي. علاش قلت لكم fantaisie؟ والله العظيم اللي نقول. ايوا تاني هذه، شوفوا هذه تحسبوها نحاس، هذه مازال صفرة. شوف ها هذه وقيله 70,000 ولا 80,000، خليها لي 70,000 ولا 100,000. المهم ما تشوف، ها شوف راكم تشوفوا بعينكم. وحاجه تاع فضة باينة، هذه غالية. ها شوف طاروا لها زوج تاع les bougies، شوف شوف كي داير. هذه فضة، راكم تشوفوا هذه فضة. هذه شريتها راها قريب 10 سنين ولا، نتاع من عند مثل هذا، عند اللي يبيعوا الفضة ويبيعوا. هذه شريتها فضة، هذه كي ننحاز نبيعها معليش. انا شريتها كانت عندي غوب هكا موف، شريتها ومليحه. راكم تشوفوا الفضة ماشي كيما ال fantaisie، هذه فضة voilà. والذهب ماشي كيف كيف، ها الذهب ماشي كيف كيف، باينة بلي الذهب. واه شوف يعني دير الفرق بين الذهب وبين هذه fantaisie وهذه ذهب. شوف سبحان الله. شريت مؤخرا عندي، لا ما بغيتش نقول لكم، هذو ذهب قاعدين، هذو تاع بكري. شو كي دايرين. عييت نحوس على البوجيات هكا، قال لك لا هذه italien، ما كانش هادو carré. شوف شوف كي يروحوا البوجات هي خسروا. ها شوف، وهذه تاني شوف تاع الطاليان كي دايرة. شوف هذه تاني البوجات، شوف هكا شوف كي دايرة. انا كنت نشري من عند واحد سياق متموشنت وين. ها شوف درك نوريكم حاجات جديدة و tendance. voilà طرارا، هادو جدد. ها والله راني عاد ما استعملتهمش، بغيت نوريهم معاكم. ça y est انا غادي نعطيكم فكرة. طرارا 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 طرا، اي voilà. ها شوفوا عادة جديدة. شوف هادي، شوف كي داير هذا bracelet عجبني، شريته على شوف يقعد. شوف كي شباب، شوف كي شباب، شفتو كي شباب. ها شوف كي داير، شوف ها شوف شوف كي داير. في اللي ديجي خصك تشري له collier، ما ال collier تاعه ما كانش. شوف الزينة، شوف ما كانش عنده هذا من وهران كذلك. شفتو ذاك، ربما شفتو في les social media في الفيسبوك، مسعوده اللي كانت تلعب مع شعبون، كانت تدير publicité عند ابراهيم ولده يبيع fantaisie ويبيع الخمارات في وهران. شوف ها شوف شباب هذا تاني قال لي ما يحول ما يزول، هكا اللون تاعي يقعد. اذا هذا والله قايله 70,000، وقيله قايله 70، parce que نسيت، انا كنت دسيتهم نسيت باش نوريه لكم. ونشوف حاجة تاني جديدة هاي، وانا تاني عاد ما استعملتهاش. قال لي تاني والله العظيم الا خسر، قال لي هذا راه في السوق عاد ما لحقش للسوق. هي قلت له غير مد لي حاجة، قلت له نعاود نولي عندك. انا ما وليتش عنده باش شريت من عنده خمار. لا شوفوا كي داير، شوفوا اخواتاتي هذا شباب. ها شوفوا شوي هذا collier، شوفوا كي داير. شوف دوك نحطه هنا. شوف هيا ماشي خير من الذهب، الذهب ما تلقاش هاك تقول راك في السعودية. على السعودية. شوف كي داير، شوف شوف انا كي نرفده بالك يبان لكم. ها راكم تشوفوا، ها شوف كي داير. شوف دوك نقول لكم بالتفاصيل واش فيه زوج هنا. ها تحت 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 فيه زوج. شوف لا هيا شوفوا معايا، شوفوا les perles اللي فيه شو كي دايرين، راكم تشوفوا. شوف شوف هيا قولوا لي ماشي شباب، هيا ها قولوا لي هذا راه tendance. قال لي والله العظيم راه قريبه شهرين 3 اشهر من اللي شريته، قال لي مازال ما حطوه في المدينة الجديدة كما يقولوا هم. هو يبيع غير les fantaisies ويبيع les foulards ويبيع الخمارات الى غير. هيا جاي شباب، شفتوها شفتو كي داير. وشوف فيه les perles شو كي دايرين، راه à la mode هذو تاني هكا. شو كويرات عاود هنا هكا، شو كي داخينه، شو كي شباب. شو كي يجي هنا، هنا يجي على زوج هكا. شو هاك، ها يجي الاول تحتاني مهود، وعاود هذا يجي فوقه. شو شباب، شوف هادو، شو كي les perles كيش دايرين والله العظيم مزينينه. وهادو لي هادو ها شو هادو شابين. ها شو كيجي داير، ها شتو. وهذا ال bracelet مع جا طاح assorti. شوف هذا هنا يشبه لهذا، المهم يشبه لجا assorti. اذا هذه هي، انا راني عطيتكم فكرة علاش جبت لكم هذه. انا خلاص الذهب ما رانيش نديها فيه، parce que الذهب الدراهم تاع الذهب راني درتهم في داري، وعوض ما نشري الذهب شريت l'auto. اذا درت التوفير، والتوفير ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله نعاود نلم تاني غير بشوي بشوي، نعاود الا كتب ربي نمشي للعمرة ان شاء الله. هذه هي واحد يدير الخير في حياته قبل ما يمشي لهيهات، والله العظيم، ويلتها بروحه ويلتها بداره ويخلي الناس ما يشوفش الناس هذاك دار وهذاك عنده l'auto فاخر وسيارة فاخره وعنده دار فاخر. عيش على حسابك ولا تتبع عورات الناس، هذه دخلت هذه خرجت هذه تزوجت هذه طلقت هذه، لا ما ديروش هاك. اذا نتمنى ان شاء الله عطيتكم فكرة، يعني ما عنديش انا الذهب بزاف، راكم تشوفوا غير هذا ال bracelet وهذه ولا هذا الخاتم ولا الخواتم اللي جبتهم لكم c'est tout، ما والاخر غير fantaisie، والله العظيم الا fantaisie. شوفوا fantaisie fantaisie، هذه فضة مع المرجان هذا، وما خسرش هذا المرجان هذا شحال من عام. شوف ها، وهذا هذه اللي شريتهم مؤخرا fantaisie، والحزامه اللي وريتها لكم fantaisie. ان شاء الله الفكرة تكون عجبتكم، ما تقلقوش رواحكم، يعني روحوا عند اللي يبيع ال fantaisie الحانوت وشروا. شوفوا مليون تشرو تسيغوا، دير bracelet، تدير المنقوش الاقراط، يعني الاقراط، دير الخاتم، دير les boucles، دير شوف اللي في عنقك المسكيه ولا حوايج اللي تبغيهم، هادو تاع البنات وتاع هادو تاع البنات مع ال robe de soirée راه tendance، ومع النساء المتزوجات اللي ما دايرينش الحجاب عنقهم يبان، فهمتوا؟ هذه هي، هذه تديها تاع كل يوم هذا ال bracelet. اذا نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، وانا عطيتكم فكرة هكا الحاجة اللي ت remplacer الذهب. الذهب راه شكون راه يشريه دروك، خاصة المعوزين والفقراء والدخل تاعهم متوسط، كل شيء راه نار نار نار. اذا اش نقول لكم، انا جبت لكم فكرة جديدة، النساء تقريبا كاع يعرفوا هذا الفكرة، تحسبه مخزن علي بابا هو غير faux. اذا معليش، الله يجيب الخير وصاي. اذا نتمنى ان شاء الله، يعني هذه ما ديرش السعادة، هذه وسيلة لوسيله فقط. اذا في الاخير نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.